سلام، انا محفوظ، في عمري 30 سنه، معروف بعامل النظافة وكذلك كندير الموسيقى، وانا ولد مدينة اسفي. الطفولة ديالي دوزتها كي كاع ولاد الشعب، انا جمعت الخبز كارم وبعته وبعت الميكا ودمغت ودمغوني. واحد المرة قررت نسرق الحديد، وكانت هذه هي اخر مرة، حيت الوالدة ساقت الخبار وعطاتني واحد الصلخه اللي ما عمرني غادي ننساها، والقرايه ما كتدخلش ليا راسي. في الاخر ديال العام ديما هاز دربوكه ومنشط لهم الحفلة، هما كينجحوا وانا كنكرر حتى وصلت للتاسعه وهما يجريو عليا، ومن تما كاين انا عطيتها غير الخدمة وتماره. المهم كنحاول نديباني راسي ويزيد عليا training، وما كنحملش شي حاجة سميتها. حتى 2019 وقع واحد الحاجة اللي ما كنتش كنتظرها، اللي هي الموت ديال خويا اللي مسكين مشى فرحان باش انه يخدم، حتى جينا اخباره في النهار الاول انه مات. وشنو السبب؟ اليومين هذا مازال ما عرفناه. ومن تما غادي نتبلى وغندير اي حاجة ديال المخدرات غير باش ننسى، ومن بعد عام غادي نقول هاد الطريق انا ما غاديش خليني ننسى والو، وغادي نرجع الله وغادي نولي كنصلي وغادي نخوي اسفي وغنجي لتمار وغنخدم كعامل نظافة وغادي ندير فراش ونبيع التقاشر، حيت ال salaire بوحدو بطبيعة الحال ما غاديش يكفيك، بخصوص انك انت مزوج وعندك مسؤولية، يعني تابعك الكرا والماء والضوء. وهذا الشيء اللي قلت علاش انني خصنا نخدم هنا وهنا باش يلا تعاون مع الوقت. هنا بزاف ديال الناس ولاو كيشجعونا من خلال من اني وليت كنبارطاجي الفيديوهات ديال عامل النظافة، حتى جاتني الفكرة انني حتى واحد ما كيبان كيبارطاجي اليوميات ديال عامل النظافة، ولا انه كيصور راسو انه خدام عامل نظافة. بالعكس الخدمة اللي هي شريفه، ومن خلال هذوك الفيديوهات اللي وليت كنبارطاجي لقاو واحد الاعجاب بزاف من عندكم نتوما، واحد التشجيع اللي هو كبير. من خلال وليت كنخرج الزنقة كنتلاقى بناس اللي كيشجعوني، وكاين اللي كيجي يتصور معايا، وكاين اللي كيجي يقول لي غير كلمة طيبة، وكاين اللي كيعجبني داكشي اللي كدير. هادشي كامل اخويا كما قلت لكم بسبب الحب ديالكم، ومن خلال التشجيع ديالكم les commentaires وال partage قررت انني ندوز في اذاعات لي عالمية كالعربيه وكالجزيره وكميدي وكشاب مكافح خدام عامل نظافة وفخور بالخدمة ديالو. وهنا غادي يرزقني الله بمولود اخوتي اللي صراحة احسن حاجة هي هذه، وربما يحرم حتى شي واحد من هذه اللحظة. وهنا قررنا ندير واحد المشروع اللي هو بسيط، انا واختي راكم عارفين اخوتي انسان عندك المسؤولية خاصك تخدم هنا وهنا وتقاتل باش يلاه تجيبها مقاد وما تريحش. لا ريحتي اكيد غادي يشبان فيك، وشوي بشوي اكيد ربي غادي يسهل. ومن بعد اخوتي هاد الفيديوهات كاملين وهادشي اللي كندير قررت اننا نوصل 800,000 انستغرام ديال خوتي الخواتات اللي متبعيني، وفي تيك توك مليون، يعني شي حاجة اللي هي زوينة وبزاف. وكذلك فيديوهات اكثر من 12 مليون ديال المشاهدة في يوتيوب، يعني بامكانيات اصلا ما كايناش. وهادشي راه كتشوفوا، وهادشي اللي خلاكم انكم تشجعوني وتامنوا بيا، ربي يسهل لكم. واحد النهار جالس قلت علاش ما نشاركش انا في واحد المسابقة باش انني انا نزيد نتعرف ونزيد نلقى ناس اللي غيوقفوا معايا في ال domaine ديال الموسيقى. وهادشي علاش قررت انني نشارك في مسابقة اللي دازت دوزام، ولكن ما قدرتش انني نزيد ننجح في المسابقة ونكون مزيان في ديك المسابقة. انني طرت من ال prime الاول وهزيت الباليزه ديالي وغادي نرجع في حالاتي الخدمة ديالي كعامل نظافة، حيت قلت راه انا وجا تماره يعني غنتبع تماره، ولكن هذا غير هضره اخوتي. انسان كيخدم هنا وهنا واكيد كيجتهد واكيد ربي كيسهل لك واحد النهار. انسان يكون مجتهد ويتقاتل مع الزمان ويكون صبور. ومن بعد ما خرجت من ديك المسابقة قررت ندير اغنية اللي دابا قربت 2 مليون في مده شهر. وبطبيعة الحال كل واحد عندنا عندو شي زين اللي كيضرب ليه تمار، يا الام ديالو يا الاب ديالو يا مرتو. ربي يحفظكم وربي ما يحرمنا من حتى شي واحد عزيز علينا، قولوا امين. وفي الاخر ديال العام اخوتي غتوقع لي واحد الحاجة اللي ما كنتش كنظنها وما كنتش كنتوقع، انني غادي نتهرس من صبعي جوج هرسات يا ربي السلامة، وكنت غادي ندير الحديد. والحمد لله ما غنديروش اخوتي، يعني شهرين دابا ما غاديش غير نخدم، وان شاء الله غادي يرجع لي صبعي وغادي نرجع نخدم وغادي نرجع نكمل في داك الحلم اللي كنت قاتل على قبله وباغي نوصل فيه ان شاء الله. وانا على يقين اجي واحد النهار ربي غيسهل عليا. واي واحد كتسولو في هذه الحياة شنو الامنية ديالو، بطبيعة الحال يقول لك انا نعاون والديا ونوقف معاهم كيف ما وقفوا معايا فاش كنت صغير. يعني انا واحد من هاد الناس اللي كيتمنى ان شاء الله واحد النهار يعاون والديه ويحقق لهم ولو شوية من داك الشيء اللي كيتمناو في هذه الحياة. هي بزاف ديال الحب، بزاف ديال الناس كيدعيو معايا من القلب ديالهم، ما تيعرفونيش شخصيا ولكن بغاونا غير من خلال الفيديوهات. ربي يسهل عليكم وربي يحقق لكم جميع داك الشيء اللي كتمناو ان شاء الله، وربي ما يحرمكم من حتى شي واحد عز عليكم. وكيف كاينين بزاف ديال الناس كيبغيونا، كاين واحد شوية ديال الناس ما كيبغيوناش، حتى حاجة باينة ماشي كلشي غادي يكون كيبغيك وكيبغي لك الخير. وربي يسهل اي واحد اخوتي مقاتل مع هذا الزمان، وربي يسهل عليكم وربي يسهل اي واحد مقاتل من والو اخوتي، والله يسهل عليكم ويسهل عليا ويسهل على اي واحد.